دركا رايحين نشوفو كيفاش نشوفو لي موفمون دو ستوك اللي صراو tout au long de l'exercice. Par exemple راني حابب نشوفو لي موفمون دو ستوك اللي صراو في اون جورني ولا في اون بيريود باش نشوفو اكزاكتومون واش صرا في ستوك. باش نروحو لي موفمون ستوك سي تري سامبل. لا بارتي اكاي نروحو لهنا موفمون دي ستوك. تخرج لنا لو سويفي تاع لي موفمون دو ستوك. دونك واش عندنا كوم انفورماسيون؟ عندنا لو نيميرو تاع الموفمون هامليك هنا، عندنا لا دات، عندنا لو نيميرو تاع لو دوكيومون لي جينيرال موفمون، عندنا لا ديزينياسيون تاع لارتيكل والكود ديالو لي صرا فيها عليه الموفمون، لي كونتيتي موفمونتي، عندنا تاني لو بري داشا اللي خرج به الكو تاني، لو بري دو فونت ولونتربو اللي دخل ولا خرج منه. دونك واش عندنا كيما هنايا سي ان موفمون دو سورتي تاع لارتيكل تاع لارتيكل اللي كريناه من قبل. لو بون لو دوكيومون اللي خرج به هاوليك سي لو بون دو سورتي 001 في 2018. لا دات هاوليك لو بري داشا تاعو اللي خرج به، لو كو اللي خرج به اكسيتيرا. عندنا لو دوزيام موفمون هذا سي ان موفمون دونتري دخلوا 10. بون هنا ما راهمش اوردوني كيما يلزم باسكو لي دات راهم لي ميم، هكذا راهم اوردوني كيما لازم. عندنا هذا سي البروميي موفمون، هذا سي لو ستوك انيسيال اللي درناه مع الاول هامليك 25 تاع ستوك فاكتوري. وعندنا هنايا 5 اونيتي تاع ستوك اللي لا فاكتور تاعو مازال ما جاتش، هادو سي لي بروميي ستوك اللي درناهم مع الاول كامل، هذا سي الستوك انيسيال. ومن بعد درنا موفمون دونطري تاع 10 هاوليك اللي جبناهم للكونترول تكنيك، ومن بعد زدنا بعدنا 5 واحد اخرين للكونترول تكنيك هاوليك 5 اونيتي راحوا للكونترول تكنيك. عندنا لا فالور بلي مونطون، وعندنا لونتربو اللي دخلت ولا خرجت منه السلعه. واش عندنا تاني كوم اوبسيون في هاد لوتي هذا؟ عندنا نقدروا نفلتريو بار ارتيكل، نشوفوا غير ان ارتيكل دوني ولا نشوفوهم كامل، يشوف نكليكيو على هاد لاكروا هادي. نقدروا نشوفوا ان اونتربو دوني كاع لي موفمون اللي صراو فيه، ولا نقدروا نشوفوا كاع لي زونتربو، يشوف نكليكيو هنا برك. نقدروا نفلتريو لي دات، غنسحق نشوف لي موفمون اللي صراو بين لو 1er مي اي باغ اكزومبل لو 5 مي. فهاد لا بيريود هادي معندنا حتى موفمون، سي نورمال او ما خرج والو. نعاودو نولو ل 28 يخرجوا لنا لي موفمون. واش عندنا تاني؟ هنا عندنا لا ريشيرش كيف قال باغ اكزومبل نحوس نشوف انا لي كاع وين كاين 5، كاع وين كاين 5 كيجبد وين كاين 5. نحب نشوف باغ اكزومبل لي كونتيتي اللي فيهم موان 5، هامليك نشوف كاع لي موفمون دو سورتي اللي عندهم موان 5. نحب نشوف باغ اكزومبل اللي خرجوا في اون دات دوني باغ اكزومبل، نجي لهنا نكتب باغ اكزومبل كاع اللي خرجوا لو 14 ولا كاع لي موفمون اللي صاروا لو 14 ما كاش. باش نفاسي ان فلتر جي نكليكي هنا في هاد لا كرو هاد. فوالا هادوما لي موفمون دو ستوك. عندنا تاني ليتا دي ستوك. كي ندخل ليتا دي ستوك واش يكون عندي؟ يكون عندي لو ستوك تاعي كونتيفيي اي فالوريزي بار ارتيكل بار اونتربو بار لو. كيما هنا في الكا هنايا واش غنشوفو؟ لارتيكل هذا اللي هو باك دو 4 جيجا اوكتي فوا 4، لو بري داشا تاعو والكو داشا تاعو راهو ا 12000، لو بري دو فونت تاعو راهو ا 18000. عندنا ستوك ريال عندنا 35 في كاين 5 خرجناهم الكونترول تكنيك. دونك لو كان نروحو دوكا للديبو نلقاو بلي عندنا 35. دون 30 راهم فاكتوري، 5 رانا نستناو توجور في لا فاكتور ديالهم، راهم في لونتربو 001 اللي هو لونتربو برينسيبال. لا فالور داشا توتال تاع لو ستوك هذا اللي هي 18000 فوا 35 اللي هي 63000. لا فالور داشا سي 42000 باردون، و لا فالور دو فونت اللي هي 18000 فوا 35 تعطيني 630000. دونك هادو لي 420000 سي لو كو داشا فوا لا كونتيتي اللي هو هاوليك، و لا فالور ان فونت اللي هي لو بري دو فونت فوا لا كونتيتي اللي هو هاوليك، ويعطينا لا مارج توتال تاع الارتيكل اللي عندنا هنايا. لتحت في لا فيرتيكال نشوفو يعطينا لو ستوك تاعنا شحال راه مقيم على شا ستوك كامل، ستوك تاع الكامل شحال راه مقيم على فونت،
وشحال عندنا اون مارج اكتويال تاع لو ستوك كامل. فوالا.